السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هاد لا سيونس غادي نحاولو نشوفو واحد اون ريفيزيون جينيرال سيغ لا ماشين اسانكرون. دونك اول حاجة خاصكم تعرفو بلي لا ماشين دونك الوغ هنايا لا ماشين سانكرون اسانكرون عفوا. خاصكم تعرفو لا ماشين اسانكرون كتنقسم، ممكن تكون موتور، ممكن تكون جينيراتريس. دونك موتور، شنو الفرق دابا ما بين موتور وجينيراتريس؟ دونك الفرق ما بين موتور وجينيراتريس، موتور انه كيستقبل لينيرجي الكتريك وكيحولها énergie vers l'énergie mécanique sous forme de rotation. Donc la génératrice c'est l'inverse, donc c'est la conversion من l'énergie mécanique اللي هي على شكل sous forme de rotation de l'arbre l'énergie غتخرجها énergie électrique. دونك نتمنى يكون واضح. دونك إلا قال لك التعريف ديال ان موتور اون جينيرال، الموتور هو سي une machine certes à transformer l'énergie électrique vers l'énergie mécanique sous forme de rotation des rotors. Donc هنايا génératrice إلا بغينا نقولو la définition en français غادي نقولو c'est une machine sert à transformer l'énergie mécanique vers l'énergie électrique. Donc في هاد لا فيديو غادي نطرقوا لا ماشين اسانكرون وبالضبط في لو موتور. دونك لا ماشين اسانكرون راه كاين فرق ما بين لا ماشين اسانكرون ولا ماشين سانكرون. كاين واحد لا ديفيرونس هو لا فيتيس دو روتاسيون. دونك لا ماشين اسانكرون باش كتميز بلا فيتيس دو روتاسيون تتخالف لا فيتيس دو سانكرونيزم ان اس بعض المرات كتقدر تكون هي لا فيتيس افي. دونك في لي دوني كيكونوا عاطينك لا فيتيس دو سانكرونيزم هي لا فيتيس افي. دونك وخصنا نكونوا عارفين هادي في لا ماشين اسانكرون. دونك حنايا اول حاجه هنايا شفنا لا ماشين اسانكرون، لا فيتيس دو روتاسيون تتخالف لا فيتيس دو سانكرونيزم. دونك نشوفوا لا غولاسيون ديال الكليسمون كتساوي ان اس موان ان سيغ ان اس. دونك هذه هي لا فورميل ديال الكليسمون. دونك هذه نشوفوا ان اس شحال كتساوي. ان اس هي اف سيغ بي فوا 60. دونك الا ضربنا في 60 هادشي كيعني بلي ان اونتور بار مينيت. دونك هاد ان اس راه اونتور بار مينيت. دونك شنو خاصكم تاني تعرفوا بلي يقدروا يعطيوكم ان اس اونتور بار سكوند. دونك الا كانت اونتور بار سكوند راه كتساوي اف سيغ بي. دونك هنا في هاد الحاله ان اس اونتور بار سكوند. دونك الا قالك كالكيلي ان اس اونتور بار سكوند كدير اف سيغ بي. قال كالكيلي ان اس اونتور بار مينيت كدير اف سيغ بي فوا 60 باش نحولوها للسكوند. دونك هادي تنتمنى تكون واضحه. دونك هنايا لو غليسمون نرجعوا لو غليسمون باش نفصلوا فيه. دونك لو غليسمون ممكن يعطوك كالكيلي لو غليسمون ا فيد، ويقدر يقول لك كالكيلي لو غليسمون او ديماراج. ولا يقدر يقول لك كالكيلي لو غليسمون اون ريجيم نومينال. دونك هادو هما الاسئله اللي ممكن تحط. دونك انا غنحاول ندير لكم كاع لي كيسيون اللي يقدروا يتحطوا في هاد لو غليسمون. دونك توت لي كيسيون غادي نشوف فيهم توت لي كيسيون بوسيبل. دونك هنايا افيد لو غليسمون شحال غيساوي؟ دونك حنايا افيد لا فيتيس ان راه غتساوي ان اس. دونك الموتور غيولي يدور بواحد السرعه ديال ان اس. دونك هنايا
كنعرفوا ان لو غليسمون هي ان اس موان ان سيغ ان اس. الوغ نعوضو ان بو ان اس، قلنا ان تتساوي ان اس، دونك ان اس موان ان اس على ان اس، دونك هنا زيرو على ان اس هي زيرو، دونك عقلو الغليسمون افيد كيساوي زيرو توجور. دونك هنا لو غليسمون او ديماغاج، دونك هنا او ديماغاج الغليسمون نحاولو نديرو هنا باش ما يتخلطش هادي. دونك او ديماغاج كنعرفو بلي ان كتساوي ان راه كتكون تتساوي زيرو، لان او ديماراج كيكون الموتور باقي ما لونسيش، كيكون الموتور ساكت، دونك ملي كنعطيوه الديماراج كتكون لا فيتيس اينيل كتساوي زيرو، دونك لو غليسمون كنعرفو هي ان اس موان ان سيغ ان اس، دونك توجور لا فورميل جينيرال كتبقى هي. دونك هنايا ان قلنا زيرو او ديماراج، دونك هي ان اس موان زيرو على ان اس، دونك هي ان اس على ان اس كتساوي واحد، دونك اختزلو ان اس في البسط في المقام غتساوي واحد، دونك لو غليسمون اون ريجيم نومينال كتساوي ان اس موان ان على ان اس، دونك ان يقدروا يعطوك اون فالور بار اكزومبل 1410، وهنا ان بار اكزومبل يعطوك 1500، دونك هنا ان اس هي 1500 جول بار مينيت، دونك لو غليسمون هنا في لو ريجيم نومينال عطينا واحد ليكزومبل باش نفهمو اكثر، هي 1500 ناقص 1410 على 1500، دونك غتحسبوه غتخرج ليكم لا ريزولطا. دونك هادو هما ثلاثه ديال لي كا اللي ممكن يتحطوا لكم في لو غليسمون، ما كاينش اكثر من هادشي. دونك فوالا اون باس فيغ لو بيلان دو بويسونس. دونك لو بيلان دو بويسونس دونك في البيلان دو بويسونس غادي نحاولو نقسموها دو بارتي، essai deux essais essai à vide. دونك غنحاول نعطيكم توت لي زانفورماسيون اللي كاينين في هاد لو موتور اسانكرون ان شاء الله. essai à vide، وهنا essai nominal. دونك نشوفو لو بيلون دو بويسونس في ليسي à vide. دونك نديرو هنايا، دونك في ليسي à vide كيعطيك لا فيتيس، تيعطيك لا بويسونس عفوا، كيعطيك في لي دوني لا بويسونس، كيعطيك لا بويسونس ابسوربي à vide. دونك إلا عطاك لا بويسونس ابسوربي à vide كيقولك كالكيلي لي بيرت فير ستاتور، دونك تيقولك كالكيلي لي بيرت فير ستاتور. إلا قالك كالكيلي لو بيرت فير ستاتور يقدر يعطيك لي بيرت ميكانيك في لي دوني، دونك يقدر يعطيك لي بيرت ميكانيك ويعطيك لي بير لا بويسونس ابسوربي à vide، يعطيك هادو في لي دوني ويقولك كالكيلي لي بيرت فير ستاتور. دونك اول حاجه هاد لا فورميل كتبقى ديما كونستانت، نقدروا نستعملوها توجور. بويسونس ابسوربي هي لو بير جول ستاتور à vide بليس لي بيرت كونستانت، دونك لا بير جول ستاتور à vide بليس بيرت ميكانيك بليس بيرت فير ستاتور. دونك اللي بغيتكم تفهموا من هنا هو ان لي بيرت ميكانيك و لي بيرت فير كيبقاو كونستانت، نقدر نخدم بهم في التمرين كامل، كيبقاو توجور عندهم ميم فالور، صوف الا عطاوك شي اون فالور جديده قالك حسب بها، دونك تتبقى عندهم ميم فالور في توت ليكزارسيس. دونك هذه هي لا بويسونس ابسوربي à vide. دونك هاد لا غولاسيون خاص تكون حافظها، دونك هاد الفورمي خاص تكون حافظه. دونك لي بيرت كونستانت راه هي البيرت ميكانيك بليس بيرت فير ستاتور. دونك البيرت جول ستاتور à vide كيفاش كنخرجوها؟ دونك الا ما عطاوكش البيرت جول ستاتور à vide في لي دوني كنخرجوها بهاد الطريقه، ولكن
خاصنا نعرفوا واحد الحاجه. دونك البيرجوستاتور كنخرجوها الى عطاونا لا ريزيستانس دان انغولمون. ريزيستانس دان انغولمون الى عطاونا ان ريزيستانس دان انغولمون في هاد الحاله كيكونوا دو كا. دونك الى عطاك لا ريزيستانس دان انغولمون ف كتعرف بان البيرجوستاتور كان كوبلاج تريونغل. كتعرف اوتوماتيكمون بيرجوستاتور هي ار فوا اي زيرو او كاري. دونك هنا ار سي لا ريزيستانس ار سي لا ريزيستانس دان انغولمون. ملي كيقول لك غير دان انغولمون هادي تيعطيك في لي دوني في التمرين. دونك الا عطاك في المعطيات لا ريزيستانس دان انغولمون كتطبق هادي. الى عرفت في الفيديو ديال التمرين راه كوبلاج تريونغل كتطبق هادي. عرفتو كوبلاج ايطوال غادي نطبقو هادي كتساوي 3 ار اي زيرو او كاري. دونك هنا هاد لو كورون راه هو لو كورون دو لين افيد ماشي الكورون دو لين اون سي نومينال. دونك هاد سي افيد عندو كورون بوحدو وهنا لي سي نومينال عندو كورون بوحدو. دونك اي زيرو راه كتخالف اي. دونك اي ديال اي سي نومينال و اي زيرو ديال اي سي افيد. هادو كيكونوا معطيين في لي دوني. الا ما كانوش معطيين في لي دوني راه كتخرجهم. غادي نشوفوا كيفاش نخرجوهم. دونك الى عطاك لا ريزيستانس entre دو enroulement. دونك الى عطاك لا ريزيستانس entre دو enroulement في هاد الحاله اش كدير؟ كتخدم بهادي. دونك هي البيرجوستاتور سواء كان ايطوال سواء كان تريونغل كتخدم بهادي بيرجوستاتور افيد. هنا راه افيد دونك حنا كنخدمو بافيد اي سي افيد. دونك هنا البيرجوستاتور كتبقى كونستونت 3 سيغ 2 ار فوا اي او اي زيرو او كاري. دونك ار سي لا ريزيستانس نسموها ار صغيره باش نخالفو على هاد ار. دونك ار صغيره سي لا ريزيستانس entre deux enroulements. Donc هنا اي زيرو سي لو كورون نومينال لو كورون اون سي افي عفوا. دونك نديرو مراجعه لهادشي اللي درنا راه بسيط راه ما يخلعكمش. دونك نديرو مراجعه خفيفه. دونك في لي سي افيد شنو اللي خاصك تكون عارف؟ خاصك تكون عارف لا بويسونس ابسوربي افيد هي بيرجوستاتور افيد بليس بيرت ميكانيك بليس البيرت فير ستاتور. دونك الى دير كالكيلي باغ اكزومبل لا بويسونس لي بيرت فير ستاتور. دونك لي بيرت فير ستاتور في هاد الحاله بيرت فير ستاتور اش كتساوي؟ هي لا بويسونس ابسوربي افيد كنجبدوها من هاد لا فورميل. دونك هادي كتساوي هادي ناقص هاد الجوج هادو. دونك هي ناقص بيرجوستاتور زيرو ناقص بيرت ميكانيك. دونك هادي هي البيرت فير ستاتور. ولكن حنا ما عرفناش هاد البيرجوستاتور شحال كتساوي. دونك الا ما كانوش عاطينها لينا كنشوفو الا كان عندنا عاطينا في لي دوني لا ريزيستانس دان انغولمون كنشوفو الا كان تريونغل كنديرو بيرجوستاتور افيد كيساوي ار فوا اي او كاري. كان ايطوال كنديرو بيرجوستاتور افيد كيساوي 3 ار فوا اي او كاري. ما تنساوش اي راها اون سي افيد اي زيرو. دونك هنايا وواحد الحاجه اخرى ثاني. دونك توجور حنايا دابا في لي سي افيد. دونك خدمو غير على لي سي افيد. دونك الى عطاك لا بويسونس بي 1 0 اي بي جوج 0. دونك هادي كتسمى لا ميثود دو 2 وات متر. لا ميثود دو 2 وات متر. دونك الى عطاك بي 1 باغ اكزومبل بي 1 0 عطاك هي 320 وات.
و بي جوج زيرو هي 380 واط. دونك البويسونس ابسوربي ا فيد شحال كتساوي؟ هي بي ان زيرو بليس بي دو زيرو. دونك هادي خاصك تكون عارفة لا فورميل. دونك ملي ما يعطيكش لا بويسونس ابسوربي ا فيد ويعطيك يعطيك بيسونس زيرو ويعطيك بي جوج زيرو، إلا عطاك البويسونس الأولى والبويسونس الثانية كدير لا صوم ديالهم هي لا بويسونس ابسوربي اكتيف، كتسمى لا بويسونس ابسوربي اكتيف. دونك هنايا يقدر يقولك في لا كيسيون كالكيلي كي زيرو سي لا بويسونس رياكتيف. اش كنديرو غاسين دو 3 كنفتحو القوس هي بي ان زيرو موان بي دو زيرو. دونك فوالا كنكالكيليو. دونك هادي بويسونس رياكتيف زيرو افي. دونك لا بويسونس apparent à vide هي racine de P0 puissance absorbée à vide plus la puissance réactive 0 هنا او كاري وهنا او كاري. دونك هادي خاصكم هي تكونوا حافظينها. دونك ندير واحد المراجعه. قالك كالكيلي لا بويسونس ابسوربي ا فيد كدير لا هي بي 1 بليس بي جوج ا فيد ا فيد. دونك لا بويسونس رياكتيف ا فيد هي غاسين دو 3 عامل لي بي 1 ا فيد موان بي 2. دونك شنو الفرق ما بين الاولى والثانيه؟ هنا الموان وهنا البليس. دونك هنايا في هاد ليكزامبل راه سير غادي تخرج لا بويسونس ابسوربي هي 320 بليس 380. دونك هي 700 واط. دونك هادي هي لا بويسونس ابسوربي ا فيد. اشنو طبقت هاد لا فورميل. دونك بويسونس ابسوربي في هاد ليكزامبل هذا بويسونس ابسوربي ا فيد هي 700. بويسونس رياكتيف اش غتساوي؟ هي جذر 3 عامل لي 320 عامل 380 ناقص 320. دونك كنشدو الكبيرة ناقص صغيرة كنشدو بي ان. ولكن عفوا هنا درت واحد الخطأ. من الأحسن هما راه في المعطيات كيحطوا هنا 380 باغ اكزومبل هنا 320. دونك تيحطوا لا فالور الكبيرة هي بي ان تيسموها 1 ولا فالور الصغيرة كيسموها بي 2. دونك 380 غنعاودو نكتبو هادي غاسين دو 3 عامل بي 1 موان بي 2. بي 1 هي 380 موان بي 2 هي 320. دونك توجور كيعطيك البي 1 كبر من بي 2 باش يخرج لك الكالكيلاتريس صحيح. دونك الكالكيل صحيح عفوا. دونك هنايا غنديرو الكالكيل. دونك الا درنا الكالكيل غتخرج 103.92. دونك هادي كي زيرو بالفار. دونك عقلو الوحدة ديال كي زيرو لا بويسونس رياكتيف الوحدة ديالها هي الفار، والوحدة ديال لا بويسونس ابسوربي هي افيد هي الوات، و لا بويسونس ابارون تنكالكيلوها حتى هي بميم ميثود. كنديرو هنايا باغ اكزومبل هنايا 700 او كاري بليس 103.92 او كاري. دونك الفالور اللي غتخرج لينا هنا كنديروها بالفي فولت امبير. دونك لا الوحده ديالها هي الفولت امبير. ما تنسوش الوحده في الامتحان راه تيتنقص عليها النقاط. دونك ملي كيكون عندك في لي سي نومينال دونك غادي ندوزو دابا لي سي نومينال. غندوزو لي سي نومينال. دونك في لي سي نومينال اللي قال كالكيلي لو بير جول ستاتور. دونك لا بغات كالكيلي لو بير جول ستاتور دونك راه نفس هاد الشيء اللي درنا هنا صوف لو كورون كنديرو لو كورون نومينال. دونك هنايا الا كان عندنا غادي غير نعاودو هادشي كامل. دونك راه نفس الكالكيل باش كنكالكيليو هاد البير جول ستاتور في نومينال نفسو كنكالكيليو في البير جول ستاتور في لي سي افيد. الا واحد الحاجه هنا لو كورون هذا كنديرو لو كورون نومينال. دونك الا بغينا البير جول ستاتور نومينال كنديرو هنا كنعوضو بالكورون نومينال.
بغينا البيرجوستاتور في لي سي افيد كنعوضو بالكورون افيد. دونك راه نفسهم. اش كندير؟ عاطيني لا ريزيستونس دانغولمون، كان تريونغل كنطبق هادي، كان ايطوال كنطبق هادي. الا هنا راه الكورون قلنا كيكون ديال نومينال. دونك هنا نفس هادشي كامل نفسه. دونك هنايا حتى لهنا. اما هادي ما كايناش. دونك حنا قلنا غير البيرجوستاتور راه عندهم نفس الفورميل، غير هنايا الكورون كيكون لو كورون نومينال. دونك ندوزو لا بويسونس وعاد نديرو لا البيلون دو بويسونس. دونك هنا في لا بويسونس هنا راها حتى هي نفس البويسونس. الى عطاوك ميثود اون دو وات متر بي 1 و بي 2 كدوز من نفس المراحل. دونك لا بويسونس ابسوربي في النومينال كتساوي بي 1 في النومينال بليس بي 2. دونك هادي راه نفس لي فورمي، غير هنا كنحيدو ديك افيد كنخليوها غير نومينال. دونك باش نكالكيلو لا بويسونس ابسوربي باغ لا ميثود دو 2 وات متر كنديرو لا بويسونس ابسوربي كتساوي بي 1 بليس بي 2. دونك لا بويسونس رياكتيف كتساوي غاسين دو 3 عامل لي بي 1 موان بي 2. لا بويسونس ابارونت هي نفس الشيء، كنديرو بي 1 او كاري بي او كاري بليس تي او كاري. دونك هادي نفسها. دونك هاد جوج بلا ما نعاودوهم، بيرجوستاتور ولا بويسونس في لا ميثود دو 2 وات متر كيكونوا نفس الشيء، سوا افيد سوا نومينال. دونك هادو كيكونوا نفسهم. دونك شنو خاصك تكون عارف في البيلون دو بويسونس هنا اللي خصنا نكونوا عارفينه هو انه غنديروا واحد السهم بحال هكا. دونك هنايا لا بويسونس غنبداو بلا بويسونس ابسوربي. دونك لا بويسونس ابسوربي الا ضاع منها بيرجوستاتور وضاع منها بيرستاتور شنو كيبقى هنا؟ بويسونس ترانسميز او روتور. دونك بويسونس ترانسميز او روتور. دونك هنايا ملي يضيع من البويسونس بيرجوستاتور بيرستاتور ما كنبقاوش نعتبروا بويسونس ابسوربي، كتولي بويسونس ترانسميز او روتور. دونك بويسونس ترانسميز او روتور ضاع منها فير روتوريك، ضاع منها جور روتوريك، كتولي بويسونس الكترومغنيتيك. دونك هنا فير روتوريك توجور كنديروه زيرو نيل. دونك هذه كفكره توجور كنديروه نيل ما كنزيدوش. دونك لا بويسونس ترانسميز روتور نقصو من جور روتور غتعطينا لا بويسونس الكترومغنيتيك. دونك فوالا لا بويسونس الكترومغنيتيك ضاع منها لا بويسونس ميكانيك لي بيرس ميكانيك عفوا غتعطينا لا بويسونس ايتيل. دونك هذه خاص تكون حافظه. دونك نعاودو نكتبو لي فورميل كيفاش خصنا نحسبوهم. دونك بويسونس ابسوربي ناقص بيرجوستاتور ناقص بيرستاتور كتساوي لا بويسونس ترانسميز او روتور. دونك ها الفورميل الاولى. دونك هذه كتكالكيليو بها. دونك هذه خاص تكون عارفه. ندوزو لا دوزيام فورميل. عندنا لا بويسونس ترانسميز او روتور ناقص بيرت جور روتور كتساوي لا بويسونس الكترومغنيتيك. دونك ها الفورميل الثانيه اللي خاصكم تكونوا عارفين. دونك هنا لا بويسونس الكترومغنيتيك ناقص بيرت ميكانيك هي لا بويسونس ايتيل. دونك هذه الفورميل اللي خاصكم تكونوا عارفين. دونك شنو خاصكم ثاني اخر تكونوا عارفين؟ شنو العلاقه ما بين لا بويسونس ايتيل اي لا بويسونس ابسوربي؟ دونك لا بويسونس ايتيل كتساوي لا بويسونس ابسوربي ناقص لا سوم دي بيرت. دونك هذه خاصكم تكونوا عارفينها. دونك شنو هما هاد لا سوم دي بيرت؟ كاين اللي ما غاديش يعرف شنو هما هاد لا سوم دي بيرت. دونك كاينين 4 ديال لي بيرت. دونك جبد ورقه وستيلو قيدهم. 4 ديال لي بيرت. كاين بيرت فيرستاتور بيرجوستاتور بيرجور روتوريك بيرت ميكانيك. دونك هادو هما 4 ديال لي بيرت. انا درتهم هنا 4 ديال لي بيرت. دونك لا بويسونس ايتيل هي لا بويسونس ابسوربي ناقص لا سوم ديال هاد 4 ديال لي بيرت.
وخاصنا نكونوا عارفين لا بويسونس ايتيل كتساوي لا بويسونس ايتيل على لا بويسونس ابسوربي راه هي لو روندومون. دونك لو روندومون كيساوي لا بويسونس ايتيل على لا بويسونس ابسوربي. دونك إلا عطاوك لا بويسونس ايتيل كتخرج لا بويسونس ابسوربي. إلا عطاوك باغ اكزومبل عطاوك لا بويسونس ايتيل عطاوك لو روندومون غتخرج لا بويسونس ابسوربي. كيفاش غادي دير ليها؟ دونك لا بويسونس ابسوربي كدير العلاقه الثلاثيه، واحد فوا لا بويسونس ايتيل على لو روندومون هي البويسونس ايتيل على لو روندومون. دونك عطاك لا بويسونس ايتيل عطاك لو روندومون اوتوماتيكمون غتخرج بويسونس ابسوربي. ما عطاكش هاد البويسونس ايتيل وما عطاكش هاد لو روندومون وعطاك لا ميثود دو 2 وات متر، دونك هذيك الساعه غتخرجها بهاد لا ميثود دو 2 وات متر اللي ديجا شرحناها. دونك ما عطاكش هادي وما عطاكش لا ميثود دو 2 وات متر، ما عطاكش لو روندومون ما عطاكش لا ميثود دو 2 وات متر، غتخرجها بهاد الطريقه. دونك عندك لا سوم دي بيرس، عندك هاد البيرس ميكانيك بيرس جوز روتور بيرس فير ستاتور بيرس جول ستاتور، غتخرج بها لا بويسونس ابسوربي ولا كانت عندك لا بويسونس ايتيل. دونك نشوف واحد لا بويسونس ديال البويسونس ابسوربي شحال كتساوي في لا فورميل جينيرال. دونك نسيت ما قلت لكمش لا بويسونس ابسوربي تقدر تخرجها بجذر 3 اي فوا اي كوس في. دونك هذه هي فورميل اللي هي مهمه، تقدر تستعملها في لي سي افيد، تقدر تستعملها في لي سي، دونك تقدر تستعملها في لي سي افيد وتستعملها في لي سي نومينال. دونك هنا في هاد لو كورون دونك شنو كيتبدل في هاد لا فورميل؟ الا كان اي سي افيد كنديرو اي زيرو، اي سي نومينال كنديرو اي، كنخدمو بالنومينال. وهنايا لا بويسونس الا بغينا لا بويسونس ابسوربي افيد كنخدمو بهاد لو كورون، بغينا لا بويسونس ابسوربي او نومينال كنخدمو بهاد لو كورون. لا طونسيون كتبقى نفسها كوس في، ولكن كوس في حتى هي كنخدمو كوس في. عندنا دو كوس في، كنخرجو كوس في افيد وكوس في نومينال. دونك الا بغيتي لا بويسونس ابسوربي اون اس سي افيد، دونك هنا لا بويسونس ابسوربي عطاوك نعطيكم واحد ليكزامبل باش تفهموا اكثر. دونك عاطيك لو كورون افيد 5 وعاطيك كوس في افيد 0.8 وعاطيك لا طونسيون سوا افيد سوا نومينال عاطيك 380. دونك لا طونسيون كتبقى نفسها. دونك قال كالكيلي لا بويسونس ابسوربي افيد، دونك هي جذر 3 اي فوا اي زيرو كوس في زيرو. دونك هي باردون هي جذر 3 في 380 فوا لو كورون. لو كورون افيد هي 5 امبير، دونك فوا كوس في هي 0.8 وغادي تخرج لا ريزلتا. دونك هذه هي باش كنكالكيلوها. عاطيك لو كورون نومينال باغ اكزومبل، هنا في النومينال عاطيك الكورون نومينال 12 امبير، هنا كوس في 0.9 وعاطيك هنا الطونسيون راه نفسها. دير كالكيلي لا بويسونس ابسوربي او نومينال، كنديرو هي راسين دو 3 اي فوا اي كوس في. دونك جذر 3 فوا 380 فوا لو كورون هي 12 فوا كوس في هي 0.9. دونك فوالا كنكالكيليو لا ريزلتا. دونك في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نطلعو شويه نيفو وغادي نحاولو نديرو في كومون ليغ لا بلاك سينياليتيك. دونك غادي نحاولو نشوفو توت لي زانفورماسيون سيغ لا بلاك سينياليتيك من ا تل زد، كيفاش نقرا لا بلاك سينياليتيك كامله. ومن وراها غندوزو لي ديماراج ايزيال، ومن بعدها غنخدمو لي كايي دو شارج باش نشوفو كيفاش كنخدمو لي كايي دو شارج، وغادي نحاولو نشوفو لو رول دو شاك ديماراج et les avantages et les inconvénients de chaque démarrage.